اليوم شباب راح ناكل القدس، انه دين الموعظه. Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. طلعنا هسه ومتوجهين لاسطنبول ويا هذا، فخلي نسوي vlog. يا عمري يا عمري، الله، اصوات البطل لطيفه. بالك بالعرب. Okay، لازم احنا هسه ننزل للاخير مثل ما تشوفون هناك ذاك الشارع، حتى على مود ناخذ الباص. ذيك الباصات مثل ما تشوفوهن ذيك، فخلي نمشي. You say you say you believing in me, yeah. Oh, وصلنا اسطنبول وهسه رايحين ناكل يوم شاورما اسطنبول لانه ميتين جوع. ليش تصور من جوا؟ لانه شو اسمه، حاط ال power bank بال cable، لو تشوفونها هنا، فهذا الكيبل هناك معلقه لانه what the fuck، وينهم؟ راح هذول الشباب عندنا هنا مثليين، فعادي هذا الشيء، يعني طبيعي يكون حريه. هذا يأذن هاي بشهاده. زين شباب، فهسه رايحين احنا الفورما اسطنبول، رايحين ناكل. كل ساعة جاينا واحد تريدون عطور، تريدون حلوة. لا، احنا بابا نريد اكل اكل. طبعا اكو طريقه متطورة هنا بتركيا، okay، هي هاي البطاقه هنا باسطنبول تشتغل على كل الاماكن، تفتر بيها اي مكان، بس بهاي تفتر، okay، لا فلوس لا كل شيء. الحلو بالموضوع هسه اني غلطت. شلون يعني؟ هسه انا المفروض اخذ من ذيك الصفحة على مود اروح اكل، انا اخذت الصفحة هاي، هي الغلط. النوبة لازم هسه ننتظر المترو، فاروح انتحر احسن لي. وصلنا فورما اسطنبول، ذاك هو ورانا، نروح ناخذ. وين نزل؟ اكل اكل اكل. ازدحام، هوسه، تصوير تصوير تصوير. عمري، تريد تصير vlogger؟ خذ هاي العوسمة. عمري، رجعنا للحب ماكدونالدز، خلينا نضرب الاكل هسه. خلصنا اكل، متجهين هسه متحف الشوكولا نتصور. تخيل انت راح تسوي اعلامي. صرنا اعلاميين. لا، اكو سالفة بسيطه، تدري شنو؟ الاتراك عبارة بس ديبان على الاوزمو، ما اعرف شنو الموضوع، اكو شيء بيها ما تقول ادري. اسمهم. ادري ادري ادري. لا، منا منا منا، تعال. I think من هنا كنا تيهنا. الاجواء لطيفه. هسه خلينا نصعد. أوف، تعبنا. تدرون قطينا هسه بالتاكسي حوالي تقريبا 62 ليرة، يعني تقريبا 25,000، فوق ال 25,000، 27,000 هيك شيء، في سبيل نوصل هذا المتحف على مود خلينا نطب له هسه ونعرف شنو ما بي، لانه اول مرة راح ندخل له. Because I لا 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 لا، ترى يعني فد شي fantastic. تشوفون هذا المجسم؟ هذا كله المجسم من الشوكولاته. باع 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 الناس، المكان، البيوت، يعني ما ادري شنو هذا، يعني يمكن جنب مثل سلطان احمد او هيك شيء. هاي كلها. عبد الله، شنو رايك؟ هذا جعت. جعت؟ لان انت تشوف الاجواء. حماسية بالاكل، بس يلا هسه نجرب شويه. شجرة من الشوكولاتة اذا تشوفوها، الحجي والحجيه. لا، بس الحلو بالموضوع، عفوكم من الشجره، عفوكم من البيت هذا كليته من الشوكولاته، هذا القالب من يريده؟ من ياكله؟ يعني يا عمري. عندك هنا ضلعي البرت اينشتاين، ضلعي مطلع لسانه لحد مثله. اينشتاين مطلع لسانه، فلازم اصير مثله. بعدكم هنا القلعة المستترة، ما ادري شنو هاي، يعني ترى شيء كمان من ناحية الدقة بالعمل ترى كارثة كارثة. لا تخيل بالعصور الوسطى هسه اني، يعني من هنا البرت اينشتاين، من هنا شو اسمه، نجي هنا حاكمة ما ادري منو، شو اسمها، زين، حاكمة منو؟ حاكمة منو منو؟ الامازون. الامازون. هنا ال title كل واحد وعنوانه. اروح اشوفكم ضلوعي، ضلعي ضلعي ضلع الجديد هذا. عندك هذا يقول لي تعال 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 تعال، اظل غيره عدل. عندك هذا فوق هذا دجاجة، ما اعرف شنو المشكلة عنده، دجاجة. زين ادري اكو رجال يشيل دجاجة، زين هاي ايش حاطه بجيبه؟ ما ادري. عندكم هنا دا يصور ابن الرجال لانه قاعد يشوف العالم والهاي. عندنا هنا هذا من 1566، اقدم من جد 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 جدي. ها ضلع ابو قنبوره هالكبره، عنده ضلع الابيض وهنا ضلع الاسود، هنا زنجي، هنا ابيض، هنا زنوج كليتهم، ما اعرف من امه منو. السلام عليكم. نرجي على الاسلام، الدين الاسلامي العريق. wow، ترى يعني الدقة مال اللي دا تسووها ترى كلش wow. شوفوا ذيك الحاتات الثنين يموتن يموتن. عبد الله، شوف صار وراي. عبد الله، وخر من دا اصور الحاتات هم. okay، لا، دا اصور الحاتات، ذيك الحاتات شوفوهن. يعني انتبهوا، انه دين الاسلام والموعظه، فلا تباعون على النسوان، بس اني يعني قريبات علي. هذا هنا القدس مال فلسطين وش اسمه، وهنا هنا ما ادري شنو. ها؟ اليوم شباب راح ناكل القدس. انه دين الموعظه. بس كذا ما طلع لك والله. هنا المصرية قدامنا القدس، اقول لك ذيك شنو؟ يا هي والله ما ادري ذيك شنو هي. انا مستغرب من الموضوع كليته. يعني هسه هنا بعد ترتيب حلو، بس عوفكم من النسوان شوي هنا، لان ادري بيكم تحبون النسوان انتم. هذا لا، طيب طيب طيب. زين عمود انا اكل صار ساعة اطلع. مايكل جاكسون ويانا شباب. هذا اكثر مغني احبه بحياتي، بس شوفوا شوفوا، تمعنوا بيه. هاي مال ساحرة اللي شو اسمه ذاك الرجال، طبعا يروح علي، ما ادري ايش بيه، دا يلحقني، معقولة؟ لك باع الصوت الطرب الاصيل المغني، الله لك ونه. هنا عندك هذول كل المطربين السابقين، باع على حظي طفت، باعوا، شوفوا حظي. هنا عندك الرسم 3D شغال من الطرب الاصيل هذا. هنا عندك كيك، مين بده كيك؟ هنا خلصنا، دورنا كل شيء ماكو بعد، فراح نطلع، بس بعد هاي تحب نودعها. اخر شاده علينا، ما bye bye my lady. هنا الكيك، فخلينا نطلع هسه من المصنع مال الشوكولاته. لهنا راح نطلع من المصنع. وشوفوا هنا الثريا، ما شاء الله، يعني الاجواء كلش فد شي. فشباب، ان شاء الله نروح هسه للطريق الرجعة للبيت. okay، شركم ضعنا بنص اسطنبول، ماكو تاكسيات، ماكو شيء، والله يستر. okay، بعد التعب اخذنا تاكسي ووصلنا الايدو، وهسه رايحين يلا على مود نروح للبيت. التعب ما احكي لكم عليه. هذا الولد انتهى، انا انتهيت، خلينا نروح البيت هسه. okay، وصلت لنهاية الفيديو. مثل ما تشوفون، احنا هسه بالشقة قاعدين، والتعب ما اوصف لكم اياه حاليا، لانه اصلا من وصلنا الشقة لقينا المصعد عاطل، فاضطرينا نصعد ست طوابق، زين يلا وصلنا. فالمهم، اني ان شاء الله عجبكم الفيديو، واذا قصرت اعتذر حيل من عندكم، لانه كان تعب حيل، يعني من الصبح طالعين، وصلنا بالليل ساعة بال10:30 هسه. فلا تنسانا، اذا عجبكم الفيديو لا تنسانا بال like وال share وال subscribe. Goodbye.